جاب الله يخرجنا من هاد الفم ديال عبد الله الحوت. وهرب هرب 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 هرب، وذاك الفم هذا ما كيساليش. عندك ذكاء في المحتوى، استعمله للخير لانه فيك خير كبير عليك نافع للامه. الله يحفظك يا شيخ، الله يكبر. عبد الله مول الحوت، احترم عقولنا عبد الله، تقيتي احترم عقولنا واحد شويه. هاد الشيخ هذا راه من الاردن، تا جابو لمراكش. ترى السوشيال ميديا كتهبل بنادم، هو مسكين شو كي الهبيل كي الحمار كيهضر مع راسو. وكيف ما كنقولوا ديما، الله ينجيك من عبد الله مول الحوت. لا لا داق، الله ينجيك منه. تقيتي قاد جاي بغى يعطي لولادو كادوات وكيوريهم لينا حنا بحال شنو زعما، شنو بغيتي توصل لينا بهاد وكيجبد الفلوس قدام الكاميرا، فهمت انا؟ مستحيل يكون هذا وجه حقيقي. فمك مفرقعه فيه بوطه ولا شنو؟ والله حتى البريداتور انت، والله حتى هو انت فمو نيت.